السلام عليكم. مع الدرس الملاحظ تشوفوا من المسجد الحسن الثاني اليوم مباشرة، أحسن نهار، أحسن الأجواء. السي عمر الصابري كما تشوفوا، نهاركم مبروك، رمضان مبارك سعيد. شوفوا الأجواء، شوفوا هي القدوة، القدوة ديالنا شكون هو؟ السي عمر الصابري هو القدوة ديالنا. السي عمر الصابري هو القدوة ديالنا. السي عمر، السي عمر، دعي معنا، دعي معنا. شوفوا شادية موازين. سي عمر، رمضان مبارك سعيد. نهار الأول في رمضان، أحسن نهار عندي هو هذا. هو القدوة ديالي السي عمر القضاوي. شي الأجواء كي دايرة، شي الأجواء كي دايرة، حسب الموازين. هادشي هو هادي القدوة، هذا هو اللي نبكي عليه، هذا هو اللي نجي هو الصف الأول، نجي هو نموت عليه. والله يخلي هاد البلد ديما آمن إن شاء الله. الله يخليكم هذا رمضان بالصحة والسلامة. أحسن نهار هو هذا. عيشوا معي الأجواء. الناس اللي في الجالية ديالنا المغربية اللي تما تتمناو هاد الأجواء هادي، تيعانيو مساكن في أوروبا تما، نتمنى لهم هاد الأجواء هادي. يا سلام يا سلام. عيشوا معايا مسجد الحسن الثاني. الله يهديكم الناس ديال الحسيمة، الله يهديكم. نصلوا رمضان بخير على خير. الأجواء يا سلام. الله يجيب الشفاء لجميع المسلمين أجمعين. الله يجيب لكم الشفاء، والله ينجح الناس ديال الباك، والله ينجح كل واحد، والله يسهل كل واحد، والله يزوج كل واحد بغى يتزوج اي واحد. وهذا نهار زوين رمضان ان شاء الله، دخلوا عندنا بالصحة والسلامة والعافية باش ما تمنيتو. نتمنوا من هاد البلاد ديما تبقى هانية، تبقى بخير. معكم علي الطرز، ديما خوكم، تبغي لكم الخير. الله يجمع الشمال اي واحد. الله يهدي الناس ديال الحسيمة، الله يهديكم. رمضان هذا، العواشر هذا، خلي هاد البلاد آمنة وخلي هاد البلاد بخير. عاش محمد السادس، الله الوطن الملك. ورمضان مبارك سعيد. هذه أحسن أجواء عندي أنا، هي الأجواء الرمضانية. رمضان مبارك سعيد خوتي. وانتم سنهدي هادشي الجالية المغربية اللي في الخارج اللي تيتمناو هاد الأجواء، اللي عز عليهم الأجواء المغربية. ديما الدرس ديما تيقول الحقيقة، تيقول الصراحة. الله يصبر خوتنا وعواشركم مبروكة إن شاء الله.